السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، سواء مسار عادي أو مسار دولي، مرحبا بكم في سلسلة من الشروحات لمادة اللغة الفرنسية. كنا شرحنا الفيديو الأول لا سيكونس دو ديال لو كانفا دان كونت. دابا غادي نشوفو لا سيكونس تخوا ريديجي لو ديبي دان كونت. لو كانفا دان كونت اللي شفنا في الفيديو السابق، شفنا فيه لو ديبي، لاكسيون، فان دان كونت. دابا غادي نطبقو غير لو ديبي، غنشوفو لو ديبي ريديجي لو ديبي دان كونت. غنشوفو غير البداية ديال القصة. أولا لو ديبي دان كونت. لو ديبي دان كونت كومبوز لي زيليمون سويفون، كيتكون لينا من العوارض التالية، من لي بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت. ديما في البداية كنهضر على الشخصية الرئيسية، البيرسوناج برينسيبال دو سو كونت، كنتكلم عليها، كنعطي ليها واحد لا ديسكريبسيون، واحد الوصف، كندير لي زانديكاتور دو طون اوتيليزي، مؤشر ديال الزمن. لو ديبي دان كونت قلنا كتكون عندنا من لا فورميل انتروديكتور اللي كيكون فيها يتين فوا ولا كان يا مكان باغ اكزومبل، كيكون فيها ليفينمون اتوندي. ليفينمون اتوندي كاين فيه مثلا جوغ، متى. لي زانديكاتور دو طون، لي زانديكاتور مؤشرات ديال الزمن اللي كنستعملو. لي فيرب اي لو طون اوتيليزي، كنستعمل افعال وازمنه ديال هاد الافعال هادو. مثلا غالبا في لو ديبي دان كونت كنستعملو لامبارفي و لو باسي سامبل. غادي نشوفو فين كنستعملو لامبارفي وفين كنستعملو الباسي سامبل. كندير لي زانفورماسيون سور بيرسوناج، معلومات على الشخصيات اللي هي كنديرو فيها الوصف. كنوصفو واحد لا ديسكريبسيون، مثلا الشخصية شنو عندو، كيفاش داير الشكل ديالو. باغ اكزومبل هنا لا كوز دو سون ديبار، السبب ديال هاد الانطلاقة هادي، واللي هو ليفينمون اتوندي. لا كوز دو سون ديبار، الانطلاقة ديال الشخصية ولا الانطلاقة ديال القصة، كيكون واحد ليفينمون اتوندي اللي هو هذا. غنشوفو واحد ليكزومبل. Un exemple est une fois un vieux meunier qui était peu à peu tombé dans la misère. Un jour, il alla chercher du bois dans la forêt. Un vieil homme s'approcha de lui. عطانا واحد ليكزومبل بحال هكا، وقال لي جبد لي هاد لي زيليمون سويفون. هاد لي زيليمون هادو اللي عندنا هنايا استخرجوهم من النص. لو بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت، نشرحو بعد هاد الديبي دان كونت. Il est une fois un vieux meunier qui était peu à peu tombé dans la misère. كان عندنا فواحد المرة واحد فيو مسن، موني واحد طاحن، داك كيأمون المطحنة، ديك الماكينة كطحن لينا مثلا الدقيق ولا الشعير. كي ايتي بو ا بو طومبي دو لا ميزير، كان عندنا واحد العجوز، واحد طاحن كان غيطيح في الميزيريا، غادي يولي عندو، غيولي بوفغ، غيولي فقير. ان جور il alla chercher du bois dans la forêt. كيك واحد النهار مشى كيقلب على الحطب في الغابة، لا فوري الغابة. ان فيي homme s'approche de lui، وواحد الرجل عجوز آخر قرب منه، هو قرب منه. قالك جبد لي لي بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت. هاد البداية ديال لو كونت علاش كتكلم لي واحد المونيي، واحد المول المطحنة، إذا هو البيرسوناج برينسيبال. Les indicateurs de temps utilisés. Les indicateurs de temps est une fois un jour. Est une fois un jour. Les verbes de temps utilisés. On a les verbes هنا était, être. Le verbe être. On a aller, alla, aller. On a approcher, s'approcher, s'approcha. On a trois les verbes. Était, اللي هو être في l'imparfait. Ou aller, ou approcher. On a le passé simple. Le passé simple. Les informations sur le personnage principal، عطينا لك معلومات عليها. les informations حنا قلنا vieux، بأنه عجوز مسن، ولا فقير، طاح في واحد الميزيريا، لو بوفغ زعما ولا فقير بوفغ. لا كوز دو سون ديبار، علاش انطلق هو؟ حيت ولات عندو ميزيريا، لا ميزير، السبب ديال الانطلاقة ديالو هي لا ميزير، لا ميزير. دابا غنشوفو ثانيا امبلويي لا فورمي كي انترودوي ان كونت. كيفاش ندير واحد الفورميل، واحد العبارة اللي كتانترودوي ان كونت. ديما العبارة اللي كي انترودوي ان كونت، باردون
باردون رجع للمثال هذا. لي باراديم اللي كيانترودوي ان كونت هي هاد الاولى هادي. لي باراديم اللي كيانترودوي ان كونت غنشوفو عندنا امبلويي لا فورمول كيانترودوي ان كونت. قال لك هاد الفورمول هادي كيفاش مناش كتكون لي من هاد لي زيليمون سويفون. فورمول دو ديبي، فورمول دو ديبي هي ايت اون فوا ولا كان يا ما كان ولا هي اوتخ فوا. هذا غير جو ان اكزومبل. بيرسوناج الشخصية مثلا ان اوم ولا اون فام. كي نستعملو كي. فيرب ان امبارفي شي فيرب ان امبارفي افي اتر. هذا افي هو افوار ولا اتر ولا. Les informations sur le personnage مثلا cet enfant est une fois un homme qui a vu cet enfant. كان مرة واحد الراجل اللي عنده 6 أبناء. Formule du début est une fois personnage un homme كندير كي verbe imparfait ou les informations sur le personnage. هادوما les éléments ديال الفورمول qui introduit un compte. هذه هي الفورمول qui introduit un compte. Attends l'exemple. Il y avait une fois une petite fille intelligente qui s'appelait كثرة ندى. كان واحد المرة واحد البنت اون بيتي في واحد البنت صغيرة انتيليجونت ذكية كي سابولي قطرة ندى اللي سميتها قطرة ندى. قالك فورمول دو ديبي. فورمول دو ديبي il y avait une fois. il y avait une fois. personnage une petite fille. personnage une petite fille qui ou verbe à l'imparfait. verbe à l'imparfait appeler s'appeler. appeler ou les informations sur le personnage. les informations اللي عطانا بانها انتيليجونت ذكيه وسميتها قطرة ندى. هادو لي زانفورماسيون ليها انتيليجونت و سابيلي قطرة ندى. هذا غير اكزومبل بور فورميل كي انترودوي ان كونت. لي زيليمون اللي كتكون منها هما هادو 5 لي زيليمون خاصكم تحفظوهم. شوفوا ثالثا utiliser un indicateur de temps suivi d'un passé simple. استعملوا واحد المؤشر ديال الزمن كيتبعوا الباسي سامبل. اولا غنشوفوا انا واحد بحال شي تعريف فين كنستعمل l'imparfait وفين كنستعمل le passé simple في le compte. L'imparfait et le passé simple sont des temps de narration. raconter une histoire un conte. l'imparfait et le passé simple هما أزمنة ديال القصة كنستعملوهم في قصة ولا كنعاودو على شي قصة. l'imparfait utilisé dans la situation stable. قلت l'imparfait كنستعملوه في la situation stable. la situation stable هي البداية كيكون عندي كلشي ستابل كتكون عندي الحالة هادئة كنعاود على الشخصيات على البداية ديال القصة مازال ما عندي حتى شي حدث كيكون ما كيديرونجيني ما كاين حتى شي حدث كيشكل لي شي تغير كيكون عندي situation stable. إذا كنستعمل l'imparfait كيكون غالبا après la formule du début. هاد الفورمول دو ديبي باغ اكزومبل il y a une fois il y avait une fois كان يا ما كان ممكن تكون هنايا بلاصة هادي كيكون من بعدها عفوا من بعد الامبارفي كنستعمل من بعد هاد الفورمول دو ديبي كيكون عندي لا ديسكريبسيون يعني الوصف بحال ايتي كنستعمل اتر و افوار باش كندير الوصف. اتر الحالة ديالي و افوار الملك شي حاجة كنملكها كنستعمل اتر باش كنوصف الحالة ديال الشخصية و افوار شنو كيملك هاك الشخصية. tandis que le passé simple est utilisé dans l'événement inattendu. و الباسي سامبل كنستعمل من بعد ليفينمون اتوندي وفي الحدث غير منتظر فاش كنستعملو بوغ ماركي دي زاكسيون كورت اي رابيد. علاش؟ لان الباسي سامبل كنستعملو في احداث سريعه و كورت اي رابيد كتكون عندي احداث سريعه وقصيره احداث سريعه وقصيره كيكون غالبا ابخي ان جور كيكون ابخي هاد لانديكاتور دو طون ان جور ولا ان ماتان ولا باغ اكزومبل. عندنا واحد ليكزومبل هنا ايت اون فوا. شوفوا ليكزومبل اللي كنا شفنا في فورمول كي انترودوي لو كونت. ايت اون فوا ان فيو مونيer qui était peu à peu tombé dans la misère. Un jour, il alla chercher du bois dans la forêt. Un vieil homme s'approchait de lui. كما كتشوفوا عندي هنايا في الاول من بعد ايت اون فوا عندي ايتر ايتي مصرف في الامبارفي. في الامبارفي هنا عندنا الحالة ثابتة ستابل. هنا كنوصف غير الشخصية بأنه عجوز وصفت بأنه ولا فقير. من بعد هاد ليفينمون طوندي ديال لا ميزير
عندي ان جور انديكاتور دو طون غيتبعوه لي زاكسيون كورت اي رابيد. زاكسيون كورت اي رابيد شنو دار العجوز هذا؟ مشى للغابة، استعمل الباسي سامبل الا فيرب الي. un vieil homme s'approcha de lui verbe approcher. كما تشوفوا استعملنا الباسي سامبل هنايا كيكون غالبا ابخي ان جور، والامبارفي كيكون ابخي اون فوا. حتى هنا كنكون وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو هذا. كنتمنى ان الشرح ديالي ينال اعجابكم وتستافدوا منه اكثر باذن الله. ما تنساوش مشاركة ديال الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم، والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم المزيد من الدروس باذن الله.